أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بأي صورة في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين नए कैमरे सब नए मिक्स करो सर पहली बार हो रहा नहीं तो करम फरमान वाले में भी ना كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. الله أكبر سبحان الله. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله سبحان الله. ثم رأى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله أكبر. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله.
سبحان الله سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون.
ثم يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.